La team، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. تحياتنا لكم اينما كنتم حيثما وجدتم. هكذاك ما عندنا حاجه، avec un petit sourire. Merci beaucoup على les messages. راهم يسقسيو على l'archive، واش كيفاش، واش درنا، ولا نكملوا ولا ما نكملوش. راهم يسقسيو عليا، واش كيفاش، وين راك، واش ماكش تبان، ولا يسقسيو على الدار، عادل والدار وين راكم، توحشناكم، وبيبوش وكذا. En tout cas merci beaucoup pour les messages تاعكم. راني شويه برك لاتي بواحد الحاجات قلت لكم qui sont importantes. قلت لكم ان شاء الله ال week-end هذا نبداو نسولاجيو. اليوم راح نخرج شويه مع بيبوش والدار وكذا، نروح نريحو شويه. Même انا ça va me كيف نقول rafraîchir le moral. ما قدرتش نروح انا بهاد les termes هذوما، والله ما قدرت نروح. و les archives راح نبداوهم، نعاودو ريبرونيهم اليوم. راهم كاين وحده فيها 80,000، وحده وقيلا قريب 80,000. ماني زعفان منكم، mais معليش معليش. دوك انا واش راح ندير؟ قعدوا لي ثلاثه اللي فيهم دقيقه ونص، انا راح نبارطاجيهم اليوم، غدوه غدوه، والله ما حيهمني le nombre de vues تاعهم. نكمل les archives ومادا à partir de ثلاثه اللي راهم حيخرجوا انا رايح نولي ندير ال format طويل. هي fallait برك زعما تنكوراجيوني شويه برك. انا كنت جايكم بهذه العقليه، كنت راح ندير لكم format قصير ومن بعد format طويل ومن بعد عندك la surprise. انتوما يعني ما مشيتوليش، ما حبيتوش تنكوراجيوني، يعطيكم الصحه. Bon، pour certains الاخرين اللي راكم تكومونتي واللي راكم fidèles يعطيكم الصحه، خمسه في عينيهم. Mais sinon اللي راكم يعني تسناو بالك حتى ندير quelques vidéos باش تشوفوا، ما كنتش طلعوا لي في ال moral، ما بان يعطيكم الصحه، معليش اشفاو عليها برك، يجي نهاركم. Donc اليوم ان شاء الله، غدوه، غير غدوه ان شاء الله، y aura trois vidéos نحطهم. احنا نعيشوا واحد اللحظه ثاني في هاد les trois vidéos، انه راح نعيشوا ال parallèle. معناتها رانا رايحين في كاع واش حكيت لكم، رانا رايحين نعيشوا ال parallèle. Donc تفهموا le concept rapidement، ومن بعد موراها، juste après هاد les trois vidéos، راح نولي ندير لكم ال format طويل، بالك في 3 4 5 minutes à chaque fois، نافونسي لكم، ناكسيلي لكم في الحكايه، باش منا ان شاء الله la fin juin تلحق la surprise. يعني راح يكون بزاف contenu، على كل حال راح نحط بزاف contenu منا la fin juin. و la fin juin رانا رايحين ان شاء الله نعيشوا واحد الحاجه بزاف شابه اللي عييت عليها صافي، قولوا من 2020 وانا نخدم عليها. طحنا ونضنا فيها، عيينا، شقينا، تعبنا. كي نقول لكم 2020 يعني انا والياسا، ومن بعد ça fait partie ثاني من حكايتي كامل. يعني واش راكم تسمعوا دوكا، واش راكم تشوفوا في l'archive، خدمت على هذا الشيء كامل باش لحقت la conclusion تاع la fin juin ان شاء الله. Et normalement à partir de dimanche هكا، غدوه ان شاء الله نخدم عليها، اليوم في اللي نخدم عليها، باش à partir de نهار الاحد ان شاء الله راح ندير des stories ونسحق يعني des jeunes اللي محبين يلونسي روحتهم، اللي عندهم شويه يعني شويه expérience ولا حتى مع روحهم، ماشي expérience يكونوا خدامين ولا خدموا، ولا expérience مع روحهم، عندهم déjà un truc يقدروا يوريوه ونقدروا نفهموا est-ce que هاد الناس يخدموا bien ولا ما يخدموش، باش نديماريو معاهم في هاد le projet. معناتها خص نسحق من بعد des infographes، نسحق des graphistes، نسحق des community managers، معناتها الناس اللي تجيري les pages واللي تعرف كيفاش تجيري les pages، نسحق بقولنا مونتاج، نسحق ثاني des cadreurs اللي يعرفوا كاميرا و tout ce qui va avec، نسحق في هاد ال domaine تاع l'audiovisuel، في la création يعني. Donc نتوما اللي راكم déjà تحبوا تربحوا الوقت، تقدروا تبعثوا لي في message يعني واش راكم تخدموا actuellement، واش عندكم ديبلوم، واش تقدروا تخدموا في هذا ال domaine، يعني في هذا المجال، est-ce que تفهموه ما تفهموش. Donc هكذا normalement نهار الاحد ان شاء الله راح نلونسي كاع les postes اللي نسحقهم، نديرو ثاني des entretiens في la semaine ان شاء الله، وهكذا راح نفورميو une équipe شابه اللي ديماري معنا واحد le projet بزاف شباب. يلا l'équipe، تهلاو في روحتكم، نحبكم بزاف. هكذاك احنا ما عندنا حاجه، avec un petit sourire. توحشت بيبوش، اليوم ما باتش معايا، donc نروح نريكوبيري ونخرجوا شويه. بون، ربي يحفظ لكم كامل ولادكم، هذه c'est important. وربي ان شاء الله يشد لكم كامل ولادكم، اللي راهم مرض ربي يشافيهم ان شاء الله، اللي راهم يعني ما عندهمش دراري، يا ربي يا ربي يا ربي يرزقكم، قولوا امين.